جلاله وكماله كما قال. مع ذلك هو يدبر شؤون الدنيا، يدبر السماوات والأرض ومن فيهما، يغشي الليل النهار. قرأ هذا الحرف حمزة والكسائي وشعبة عن عاصم، يغشي الليل النهار، مضارع غشه يغشيه. وقرأه بقية القراء السبعة، يغشي الليل النهار، مضارع أغشاه يغشيه، وأغشى وغشى بالهمزة والتضعيف معناهما واحد، ويأتي كل منهما في القرآن بمعنى الآخر، وتكون في كل منهما قراءة يغشي. أما في قوله فغشاها ما غشى فقد أجمع القراء كلهم على التضعيف، وقوله فأغشيناهم فهم لا يبصرون أجمعوا كلهم على الهمزة وعدم التشديد. ومعنى يغشي الليل النهار، العرب تقول أغشاه الشيء يغشيه إذا جعله غشاء له وساترا ومغطيا له. معناه يجعل الليل مغشيا للنهار، أي مغطيا ضوء النهار بظلامه، يذهب بضوء النهار ويغطي ضوءه بظلام الليل. وهذا من غرائب صنعه وعجائب آياته. وفي الآية محذوف دل المقام عليه، أي ويغشي النهار الليل أيضا، فيأتي ضوء النهار ويغشى ظلام الليل فيذهبه ويحل محله، كما قال وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. فالإتيان بالليل بدل النهار، والإتيان بالنهار بدل الليل من أعظم آيات الله جل وعلا، الدالة على أنه المعبود وحده وأنه الرب وحده. ومع كون الليل والنهار آيتين فهما أيضا نعمتان عظيمتان من أعظم نعم الله على خلقه، فهما جامعان بين كونهما آيتين وكونهما نعمتين. وبين أنهما آيتان بقوله ومن آياته الليل والنهار، وبين أنهما نعمتان وآيتان في مواضع كثيرة، من أطرحها سورة القصص حيث قال فيها قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ثم بين أنهما نعمتان بعد بيان أنهما آيتان، قال ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه عن الليل ولتبتغوا من فضله عن النهار، فجعل الليل مظلما مناسبا للسكون والهدوء وعدم الحركة ليستريح الناس من كد الأعمال والتعب في النهار، ثم يجعل النهار مضيئا منيرا مناسبا لبث الناس في حوائجهم واكتساب معايشهم في نور ساطع من غير فتيلة ولا زيت ولا حاجة إلى معونة، بل هو ضوء السراج الذي خلقه الله وجعل نوره سبيلا للأسود والأحمر بلا ثمن يسعون فيه إلى معايشهم. وهذا من عظائم قدرته ومن عجائب مننه وإنعامه جل وعلا على خلقه. ولذا قال يغشي الليل النهار يطلبه حديثا. الحديث أصل الحث في لغة العرب الإسراع والاستعجال، أن يطلبه طلبا حديثا مسرعا غاية الإسراع فلا يمهله دقيقة عندما ينتهي وقت النهار، فإذا الليل يطلبه طلبا مسرعا فيحل محله في أسرع ما يكون وليس بينهما واسطة، بحيث تكون ليست من النهار ولا من الليل. فحديثا نعت لمصدر محذوف أي طلبا حديثا أي مسرعا، أو بمعنى الحال أي حال كونه حاسا أي مسرعا شديد الإسراع لا يمهله ساعة. والله جل وعلا
ذكر أن الليل هنا يطلب النهار طلبا حثيثا، والمفسرون يقول يتبعه تبع الطالب. ونحو العادة المقررة عند العلماء أن ظاهر القرآن لا يجوز العدول عنه إلا لدليل يجب الرجوع إليه، فلا مانع من أن الله جل وعلا يخلق في الليل إدراكا يكون يطلب به النهار، لأنه يخلق الإدراك في الجمادات والأشياء التي لا إدراك لها، كما قال جل وعلا وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، وكما قال جل وعلا في الحجارة وإن منها لما يهبط من خشية الله، فصرح أن الحجر وهو جماد يهبط منها على الجبل من خشية الله. وقد ثبت في صحيح البخاري في القصة المشهورة الصحيحة أن الجرع الذي كان يخطب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تحول عنه إلى المنبر وارتقد الجرع النبي صلى الله عليه وسلم حن حنين العشار، والصحابة يسمعون حتى جاءه صلى الله عليه وسلم يسكته كما تسكت الأم ولدها، وذلك الحنين بإدراك خلقه الله في ذلك الجرع لا نعلمه. وقد ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هو الصادق المصدوق إني لا أعرف حجرا في مكة كان يسلم علي، وأمثال هذا كثيرة في الكتاب والسنة، كقوله إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، وإشفاق الخوف فنسب الخوف والإشفاق للسماوات والأرض والجبال وهي جمادات، وصرح بأنه يعلم من الجمادات ما لا يعلمه خلقه، حيث قال وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، فلا مانع عقلا من أن يجعل الله للظلام المعبر عنه بالليل إدراكا يطلب به النهار، لا مانع عقلا من ذلك، ولا ينبغي أن يصرف القرآن عن ظاهره المتبادر منه إلا بدليل يجب الرجوع إليه. وعامة المفسرين يقولون إن معنى يطلبه حثيثا أن يسرع تابعا له كما يفعله الطالب، مع زعمهم أن الليل ليس عنده إدراك يطلب به لأنه ظلام، ومعروف أن الليل ظلام ولكن الله قادر على كل شيء. وهذا معنى قوله يطلبه حثيثا. وكذلك النهار يطلب الليل حثيثا أي طلبا بإسراع جدا. وبعض المفسرين يذكرون مسائل الأفلاك وحركاتها وحركة الفلك الأعظم، وكل ذلك من علوم الحياة التي لا ينبغي أن تدخل في القرآن. وعلوم الحياة قد أشار القرآن العظيم إلى أنها ليست تحتها فوائد لها قائل، لأن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم سألوه والملك يغدو وينزل والوحي يأتي عن هيئة القمر، قالوا له يا نبي الله ما بال الهلال يبدو دقيقا ثم لم يزل يكبر حتى يستدير بدرا، وهذا سؤال عن هيئة القمر. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز في حقه تأخير البيان عن وقت الحاجة فيما للأمة فيه حاجة، فلم يبين لهم شيئا مما يزعمه أصحاب الهيئة، لأن أصحاب الهيئة يزعمون أن القمر جرم ظلماني لا نور أصلا فيه إلا أنه جرم ثقيل، والجرم الثقيل يقبل سطوع النور فيه كالمرآة إذا قابلها شعاع الشمس يسطع فيها. ويقولون إن القمر لا تشرع الشمس في البعد منه حتى يتم البعد، فإذا تم البعد تكامل شعاع الشمس، لأن شعاع الشمس عندهم يتسرب من وراء التكون الأرضي فيقابله القمر فيسطع فيه كما يسطع نور الشمس في المرآة فيظهر ذلك النور للناس. يقولون إن البعد يتم ليلة 14، وعند ذلك
يتسرب نور الشمس من وراء التكور الأرضي إلى الطرف إلى وجه القمر الذي يلي أهل الأرض فيتم نوره تماما، ثم يبدأ القمر من القرب إلى الشمس في ليلة 15 من الشهر، فعند ذلك يبدأ نور الشمس يتسرب من وجه القمر الذي يلي الأرض إلى وجهه الأعلى الذي يلي ما فوقه من السماء، فيكون ليلة 15 وجهه الأعلى كليلة الهلال، يطلع قليل من النور إلى وجهه الأعلى، ثم يزداد القرب ليلة 16 فينتقل نور الشمس من وجهه الأعلى حتى تكون ليلة الهلال، فيتم القرب فيكون جميع نور الشمس في طرف القمر الأعلى ولا يظهر منه إلا قليل في حفاظ القمر هو الهلال، والقمر هنالك مستتر مظلم لا يرى منه إلا الشيء الذي نزل إليه الضوء من أعلاه وهو ما يرونه الهلال. هكذا يقولون من هذه المقالات. والنبي صلى الله عليه وسلم جاءه القرآن بالإعراب عن جميع هذه المقالات كلها وعدم الالتفات إليها، فأجاب قولهم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، فبين المقصود منها وفائدتها الدنيوية وترك ما لا فائدة فيه، لأن المشرع كالطبيب يأتي بما فيه الفائدة ويدع ما لا فائدة فيه. ومن هنا عرف أن الهيئة لا فائدة فيها، وما يزعمه بعض الأفدام الذين لا عقول لهم ولا حياء من أن المانع للنبي صلى الله عليه وسلم من أن يعلمهم الهيئة الجغرافية القمرية ويبين لهم الهيئة العلوية أن عقولهم عاجزة قاصرة، وأن الإفرنج وأذناب الإفرنج هم الذين كانت لهم عقول عرفوا بها هذا، فهذا من الهوس والجنون، لأن أكمل الناس عقولا وألقبهم أذهانا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، والله يمدهم بنور الوحي الذي ينزل به الملك من السماء. ولذلك بين القرآن أن النظر في الهيئة العليا ليس تحته نتيجة ولا طائل. ومن غرائب القرآن أن هذا الباب الذي قفله القرآن فتحه لفرنج بعد عشرات القرون، ففتحوه عن كفريات وتكذيبات للوحي السماوي وخيمة ليس تحتها طائل لا يستفاد منها في أمور الدنيا، وإنما تستفاد منها عقليات كافرات كاذبة. والفلاسفة من اليونانيين من أرسطاطاليس وأصحابه لما قسموا علوم الفلسفة إلى قسمة سداسية وقسموها إلى فلسفة رياضية وفلسفة منطقية وفلسفة إلهية وفلسفة طبيعية وفلسفة نفسية وفلسفة تشريعية، قسموها هذه القسمة السداسية وبحثوا في كل قسم منها، قسموا القسم الرياضي منها وهو الفلسفة الرياضية مقسمة إلى 3 أقسام، وهي الهندسة والحساب والهيئة. أما الهندسة والحساب فكلاهما مبني على مقدمات عقلية يقينية وقواعد حقيقية منطبقة لا يشك فيها عاقل، فهي علوم مبنية على مقدمات عقلية وأساس يقيني، ولذلك لا يتطرقها خطأ إلا من جهة الناظر فيها. ولذا لا تجد فيلسوفا يأتي ويقول فكرة الفيلسوف الفلاني في الحساب خاطئة أو فكرته في الهندسة خاطئة، لأن الحساب والهندسة من الفلسفة الرياضية كلاهما مبني مركب في مقدمات عقلية صحيحة لا خطأ فيها. أما النوع الثالث من الفلسفة الرياضية وهو الهيئة فقد أطبق أهله على أنه لم يكن مبنيا على مقدمات عقلية ولا قواعد يقينية، وإنما مبنى تخمينات وظنون أكثر ما تكون كاذبة وربما صدقت. ولذا تجد الفيلسوف يقول نظرة الفيلسوف الفلاني في كذا،
في الشمس أو في القمر أو في طبقات الجو أو في كذا نظرة خاطئة، بل الحق كذا وكذا، لأنها لم تبنى على مقدمات يقينية ولا قوانين عقلية، بل مبناها ظنون وتخمينات، وهذه الظنون والتخمينات أضلت كثيرا من الرعاع المتسمين باسم المسلمين، يكذبون نصوص القرآن ونصوص السنة نظرا إلى أقوال كفرة فجارة في شيء لا أساس لهم فيه. فقضية الفلسفة الهيئية من الفلسفة الرياضية كل دليلها ما يسمونه في المنطق شرطية متصلة لزومية، يستثنون فيها نقيض التالي فينتجون نقيض المقدم، أو عين المقدم فينتجون عين التالي في زعمهم، والربط بين اللازم والملزوم عن المقدم والتالي قد يكون ربطا مفكا، فيقولون لو لم تكن الشمس تدور حول نفسها لكان كذا وكذا، لو لم يكن الكوكب الهلاني بمسافة كذا وعلى قدر كذا لكان كذا وكذا، أو لم يكن كذا وكذا، وهي أمور لا طائل تحتها. وعلينا جميعا أن نلتزم هذا الأساس، كل ما خالف كتاب الله مخالفة صريحة فيجب علينا أن نجزم بأن من قاله كاذب كافر ملعون، كالذي يقول إن الشمس ساكنة وأنها لا تتحرك وينفي عنها اسم الجريان ويقول لا تجري، فهذا كافر ملحد مكذب نصوص القرآن، لأن الله يقول والشمس تجري، فالذي ينفي عنها الجريان الذي أثبته الله محاد لله مناقض لكلام الله، علينا أن نكفره ونكذبه. وكذلك من يقول إن القمر لا يجري، لأن الله يقول الشمس والقمر سخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى، فما ناقض القرآن مناقضة صريحة لا شك فيها، علينا أن نكذبه. وما وافق القرآن أو السنة الصحيحة علينا أن نتقبله، وما لم يناقض القرآن ولا السنة الصحيحة مناقضة صريحة فيجب علينا ألا نقدم على تكذيبه وألا نتجرأ على أنه كذب، خوف أن يكون حقا، وأن يكون إذا كان حقا ظن القائلون به المتمسكون به أن القرآن كذب، لأنه قيل لهم إنه يخالف القرآن، والقرآن في نفس الأمر لا يخالف نظرية صحيحة أبدا، لأنه كلام الله الحق المقطوع بأنه حق، والحق لا يخالف حقا أبدا. فعلينا أن نتثبت وأن لا نتسرع في الشيء الذي لا يكون القرآن صريحا في نفيه، ولا ننفيه إلا بتثبت تام ويقين، لئلا نجني على القرآن ونشكك الناس في أنه حق، ونقول ظاهر القرآن كذا والذي يتبادر لنا كذا، وإن وقع خلافه فهو من قصور فهمنا، والقرآن بريء من كل ما ليس بحق وكله حق ولا يناقض حقا. ومن ذلك أن الأولين من أصحاب الآية كانوا يظنون أن الجرم الواحد يستحيل أن يكون كرة وسطحا، ويزعمون أن كل جسم كروي يستحيل أن يكون سطحا، ويقولون إن الأرض كروية، والذين يقولون إن الكروي لا يكون سطحا نقول له زعمك الكروية أنت به كافر كذاب، لأن الله يقول وإلى الأرض كيف سطحت، فالأرض سطح لا شك فيه، لأن الله جل وعلا صرح بأنها سطح. أما حذاقهم المتأخرون الذين يقولون لا تنافي بين الكرة والسطح، لأن الجسم الكبير قد يكون ارتفاعه الكروي مدرجا تدريجا دقيقا حتى يكون سطحا، ولا يظهر الارتفاع الكروي إلا في جميع المجموعات العظيمة مع كبرها، فهذا نقول له لا مانع من ذكرك أنها كرة، لأنك تقر بأنها سطح وتصدق ربنا في أنها سطح. والحذاق من المسلمين الذين نظروا في حقيقة الأرض كلهم زعموا أنها كرة، وكذلك الذي يقتضيه الدليل العقلي أن الأرض كروية إلا أنها سطح يقينا كما قاله رب العالمين، لأن الارتفاع الكروي في الأرض
مدرج تدريجا دقيقا دقيقا بالغ من غاية الدقة ما لا ينافي السطحية، وتكون الأرض معه سطحا ولا يظهر الارتفاع إلا في المجموعة الكبيرة. والحاصل أن كل ما ناقض صريح القرآن فهو كذب باطل يجب علينا تكذيبه وتكفير صاحبه إن أمر ولم يتب. وما لم يناقض القرآن مناقضة صريحة فعلينا ألا نعجل ولا نتجرأ ولا نقول على طول هذا كذب لأنه يناقض القرآن، بل نتثبت ولا نحكم على نظرية أنها تناقض القرآن إلا بتحقيق ويقين وكون القرآن صريحا في ذلك. وغير ذلك نقول الذي يظهر لنا من ظاهر القرآن كذا وهذا الذي نفهمه، فإن كان فهمنا صحيحا فالأمر كما فهمنا، وإن كان غير ذلك فالقصور منا ولساننا. وكتاب الله حق لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه لا يخالف نظرية صحيحة. وقوله جل وعلا وفي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. قرأ هذا الحرف عامة القراء ما عدا ابن عامر. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره بنصب الأسماء الأربعة، فقوله والشمس والقمر معطوفات على قوله السماوات إن ربكم الله الذي خلق السماوات وخلق الشمس والقمر وخلق النجوم في حال كون المذكورات مسخرات بأمره. وقرأه ابن عامر وحده والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. فعلى قراءة ابن عامر بالرفع الشمس مبتدأ وما بعده معطوف عليه وخبر المبتدأ مسخرات بأمره. وتسخير التدريج فقد سخر الشمس لمنافع هذا الخلق ولأنها آية عظمى كما قال وجعلنا سراجا وهاجا يطلعها في كل يوم ويسيرها بحساب معلوم ومعلوم طرقها وسيرها بتسخير رب العالمين دائبة. وكذلك سخر القمر على سيره المعتاد وحسابه المعروف نعرف به ما عدد السنين والشهور والحساب. وكذلك سخر النجوم ليهتدي بها خلقه وليزين بها السماء ويطرد بها الشياطين. فهذه المخلوقات العظام العلوية سخرها خالق السماوات والأرض للاعتبار بها ولمنافع خلقه منها، لأن الله جعل في الشمس والقمر منافع عظيمة في الثمار والمعادن والنباتات والحيوانات وغير ذلك بحكمته جل وعلا وعدله. حتى إنك لترى النخلة التي في الظل دائما بين النخل لا يصيبها شعاع الشمس تراها ردية الحمل جدا كما يأتي إيضاحه في قوله لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء. وهذا معنى قوله والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر. ألا حرف استفتاح وتنبيه له أي لله جل وعلا وحده الخلق لأنه خالق كل شيء. وأصل الخلق في لغة العرب التقدير فكل شيء قدرته فقد خلقته. فإذا رأيت الحل صاحب النعال أكرمكم الله يأخذ بسواد كفحا أو غيره ليقيس قدر ما يقطع من النعل يسمى ذلك خلقا، فإذا قطعه يقال فراه. ومن هذا قول زهير بن أبي سلمى ولا أنت تدري ما خلقت. وبعض القول يخلق ثم لا يدري يعني تقدر الأمر ثم تنفذه، وبعض الناس يقدره ثم يعجز عن تنفيذه. فالله جل وعلا يقدر الأشياء قبل أن يوقعها ثم يفريها ويبرأها مطابقا لما قدر سابقا وتنفيذا لما سبق في علمه الأزلي. فهذا معنى الخلق له الخلق كما قال الخالق البارئ يعني يخلقها ويقدرها ثم يبرأها فيفريها وينجزها. والأمر لأن الله خالق كل شيء وله الأمر هو الذي وحده له الأمر يأمر بما شاء بأوامره الكونية وأوامره الشرعية. فلا أمر كونيا قدريا إلا له ولا أمر شرعيا دينيا إلا له. وكان سفيان بن عيينة رحمه الله وجماعة من السلف يستدلون بهذه الآية من سورة الأعراف
على أن القرآن ليس بمخلوق، لأن الأمر في القرآن كقوله إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن، إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن. فالقرآن فيه الأوامر الكونية القدرية وفيه الأوامر الشرعية، والله جل وعلا جعل الأمر وحده والخلق وحده، فتبين أن القرآن ليس داخلا في جملة المخلوق. وهذا الاحتجاج معروف عند أهل السنة، ومناقشات القائلين بخلق القرآن في الاستدلال بهذه الآية كثيرة طويلة يضيع علينا الوقت بتتبعها من غير قائل. والحق الذي لا شك فيه أن القرآن غير مخلوق، وأنه كلام الله منه بدأ وإليه يعود، فكلام الله ليس بمخلوق. وإنما نشأت محنة القول بخلق القرآن في أيام المامون، ولم تزل مستحكمة مستسهلة أيام المامون وأيام المعتصم وأيام الواثق لله، ثم أزال الله المحنة على يد المتوكل على الله جزاه الله خيرا. وقد ذكرنا مرارا أن أول مصدر لشرح هذه الفتنة وجماحها في أيام الواثق قضية الشيخ الشامي، وهو محمد عبد الله بن محمد العرمي، في قصته المشهورة، لأن العلماء عذبوا في القول بخلق القرآن وامتحنوا غاية الامتحان، وكانوا وقت المناورات مما يستدلون به آية الأعراف هذه، فيقولون الله جعل الخلق على حدة والأمر على حدة، والأمر في القرآن لأن أمره في كلامه، فكلامه غير داخل في خلقه، وهم صادقون. ومناقشات الذين يجادلونهم معروفة. وكان حامل غاية تلك المحنة أحمد بن أبي دؤاد الإيادي جازاه الله بما هو أهله، وقد قتل فيها كثير من العلماء، وامتحن خلق من العلماء ودعن كثير منهم، وضرب أيام المعتصم بالله في محنة القول بالقرآن سيد المسلمين في زمانه الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل، تغمده الله برحمته وجزاه عن الإسلام والمسلمين خيرا. ضرب أيام الواثق، لم يزل يضرب حتى يرفع من محل الضرب، لا يدري ليلا من نهار، غائب العقل من شدة الضرب المبرح الأليم. وإذا أفاق يقولون له قل القرآن مخلوق، يقول لا والله القرآن كلام الله غير مخلوق، صفة الله منه بدأ وإليه يعود، لا أقول مخلوق. وذكروا أن ذلك الشيخ الثاني هو أول من يسر الله على يديه خمود القول بمحنة القرآن، وأن الواثق لله لم يمتحن بعده أحدا. وقد ذكر الخطيب في تاريخ بغداد وغيره روايته، وذكر ابن كثير في تاريخه أن السند الذي ذكر هذه الخطيب فيه من لا يعرف، إلا أن القصة مشهورة معروفة، لم يزل العلماء يستدلون بها قديما وحديثا، والاستدلال بها صحيح لا شك فيه، ودليلها الصحيح الذي استدل به هو المعروف في الأصول بالسر والتحسين، وفي علوم الجدل بالتقسيم والتربية، وفي علوم المنطق بالشرطي المنفصل. وحاصله أن القصة التي ذكرها الخطيب في تاريخ بغداد ذكرها من طريق محمد بن الواثق قال: كان أبي إذا أراد أن يقتل أحدا أحضرني، وجيء بشيخ من الشام مكبر بالحديث، وعبد الله بن محمد العرمي رحمه الله شيخ أبي داود والنسائي جيء به مكبرا بالحديث، يريدون أن يقتلوه إن لم يقل إن القرآن مخلوق. قال محمد بن الواثق: فأحضرني أبي، فجيء بذلك الشيخ مكبرا بالحديث، فقال للواثق: السلام عليك يا أمير المؤمنين. فقال له الواثق: بالله لا كلمك الله. فقال الشيخ: بئس ما أدبك مؤدبك يا أمير المؤمنين، الله يقول: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، والله ما حييت بأحسن منها ولا رددتها. فقال الواثق: ائذنوا لأبي عبد الله، يعني أحمد بن أبي دؤاد جازاه الله بما هو أهله. فحضر ابن أبي دؤاد، فقال له الواثق: ناول هذا الرجل. في بعض روايات القصة أن ذلك الشيخ الشامي المكبل بالحديث قال ابن أبي دؤاد: أحقر وأصار من أن يناورني. فقال ابن أبي دؤاد لذلك الشيخ: ما تقول في القرآن؟ قال: ما أصفتني
يعني ولي السؤال. فقال له ابن أبي ذؤاب سل. فقال الشيخ الشامي لابن أبي ذؤاب ما تقول في القرآن؟ قال مخلوق. قال أسألك هل مقالتك هذه التي تدعو الناس إليها وتغري المؤمنين بتقتيل العلماء وتعذيبهم وامتحانهم في شأنها، هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عالما بها؟ وهل كان خلفاؤه الراشدون عالمون بها؟ وهل كان عالما بها أبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو كانوا جاهلين بها؟ فقال ابن أبي ذؤاب كانوا جاهلين بها. فقال الشيخ الشامي ما شاء الله ما شاء الله، جهلها رسول الله وعلمها ابن أبي ذؤاب. فقال ابن أبي ذؤاب أقلني والمناورة على بابها. فقال له الشيخ الشامي هو كذلك. ثم قال له ما تقول في القرآن؟ قال مخلوق. قال مقالتك هذه أنه مخلوق التي تدعو الناس إليها، هل كان رسول الله وخلفاؤه الراشدون وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي عالمين بها أو جاهلين؟ قال كانوا عالمين بها ولم يدعوا الناس إليها. فقال الشيخ الشامي ألم يسعك يا ابن أبي ذؤاب ما وسع رسول الله في أمته؟ ألم يسعك يا ابن أبي ذؤاب ما وسع الخلفاء الراشدين في رعاياهم من المسلمين؟ فقام الواثق من موضعه وسقط من عينه ابن أبي ذؤاب ولم يمتحن بعدها أحدا في خلق القرآن. وذكر عنه الخطيب أنه تاب من القول بخلق القرآن إلا أنه لم يظهره، وإنما أظهر السنة المتوكل على الله. في القصة أن الواثق خرج إلى محل خلوته وضجع على قفاه ووضع رجله على ركبته ثم قال جهلها رسول الله وعلمها ابن أبي ذؤاب ما شاء الله، جهلها رسول الله وعلمها ابن أبي ذؤاب. ثم قال علمها رسول الله وخلفاؤه ولم يدعو الناس إليها، ألم يسع ابن أبي ذؤاب ما وسع رسول الله وخلفاءه الراشدين؟ وسقط من عينه ثم أمر بالحداد ففك الحديد عن الشيخ الشامي وأعطاه 400 دينار وقال له ارجع إلى أهلك راشدا. هكذا يقول. والشاهد أن من أدلة من يمتحنون في القول بخلق القرآن آية الأعراف هذه، يقولون إن الأمر إنما هو بكلامه وقد جعله على حدة عن الخلق حيث قال ألا له الخلق والأمر، فدل على أن الأمر ليس من الخلق وأن كلام الله الذي هو أمره ليس بمخلوق. هكذا يستدلون. واستدل به قبل المحنة سفيان بن عيينة وغيره، واستدل به سفيان بن عيينة وغيره. ومناقشات القائلين بخلق القرآن في الاستدلال في هذه الآية كثيرة معروفة، وهذا معنى قوله ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. تبارك معناه تعاظم وتقدس وتنزه جل وعلا، وأصل تبارك تفاعل إذا كثرت بركاته وخيراته. والله جل وعلا هو المتعالي المتنزه عن كل شيء المتقدس الأعظم الذي يفيد الخير على خلقه. وقوله رب العالمين، العالمون جمع العالم وهو من الملحقات بالجمع المذكر السالم لأنه ليس بوصف ولا علم، فهو ملحق بالجمع المذكر السالم لا جمع مذكر سالم. وقد بين الله في سورة الشعراء أن العالمين يشمل السماوات والأرض وما بينهما ومن فيهما، كما قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. حرضوا عن وصفه إنه لا يحب المعتدين، لما بين جل وعلا أنه العظيم الأعظم خالق السماوات والأرض وخالق الشمس والقمر والنجوم ومسخر الجميع، بين عظمته وجلاله. أمر خلقه الضعاف المساكين أن يسألوه ويدعوه ليأتيهم بما يطلبون ويكشف عنهم من الضر ما يسألون كشفه. والمراد بذلك كأنه يقول أنا العظيم الأعظم الجبار الذي خلقت السماوات والأرض والكواكب العظام، وأنا خالق كل شيء وأنتم عبادي الفقراء الضعاف فادعوني، لأن الدعاء يستشعر به الداعي ذله وفقره وضعفه وحاجته، ويستشعر به عظمة من يدعو
وعظمة من يدعو، وأنه عالم بكل شيء لا يخفى عليه دعاؤه ولو كان في أخفى الخفاء، وأنه عظيم قادر على كل شيء، قادر على أن يذهب عنه بالضر ويأتيه بالخير. فالدعاء مخ العبادة، وهو من أعظم العبادات إذا كان مخلصا فيه لله، ولذا أمر الله خلقه به في هذه الآية: ادعوا ربكم، أي خالقكم وسيدكم ومدبر شؤونكم، ادعوه تضرعا مصدر منكر حال، أي في حال كونكم متضرعين. والتضرع التفاؤل من الضراعة، والعرب تقول ضرع فلان لفلان إذا ذل له وخشع، أي ادعوه تضرعا، أي في حال كونكم متضرعين أذلاء خاشعين له جل وعلا، مستشعرين ذلكم وفقركم وحاجتكم وعظمة ربكم وكبرياءه وشدة فقركم إليه وشدة غناه عنكم. وكل ذليل خاشع تسميه العرب ضارعا، وهو معروف في كلامهم. ومنه قول الشاعر: ليبك يزيد ضارع لخصومة ومختلط مما تطيح الطوائح. وقوله وخفيه قرأ هذا الحرف عامة القراء ما عدا شعبة عن عاصم: ادعوا ربكم تضرعا وخفيه بضم الخاء، وهو فعلة من الخفاء الذي هو ضد العلانية والجهر. وقرأه شعبة وحده عن عاصم: ادعوا ربكم تضرعا وخفيه بكسر الخاء. والخفية والخفية لغتان، فهي فعلة وفعلة من الخفاء، لغتان فصيحتان وقراءتان سبعيتان. ومعنى ادعوه خفية أي ليكن دعاؤكم في خفاء. وكان السلف الصالح رضي الله عنهم من الصحابة فمن بعدهم يجتهدون في الدعاء ولا يسمع لهم شيء، إنما هو همس خفي فيما بينهم وبين ربهم، لأن إخفاء الدعاء أبعد من الرياء، ولأنه يدل على ثقة العبد بأن ربه عالم بما خفي وما ظهر لا يخفى عليه شيء. فالدعاء الخفي أفضل وأعظم من الدعاء الذي هو سرا وعلانية. وقد أثنى الله بخفاء الدعاء على عبده زكريا في قوله: كأفعال عليه الصلاة ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. فتعليم رب العالمين أن الله يأمرك أن تدعوه في جميع حوائجك. إذا اضطررت إلى شيء فادعو خالق السماوات والأرض ليشكروه لك، وإذا نابك أمر أو حسبك مكروه أو دهمتك خطوب فادعو خالق السماوات والأرض وتضرع إليه بذل واستكانة في دعاء خفي لا يسمعه أحد، لأن الله جل وعلا السر عنده علانية، إذا أسررت به يعلمه ولا يخفى عليه ولو همست به في نفسك، كما قال تعالى: إنه يعلم السر ويخفى. ومن هذه الآية الكريمة أخذ الإمام أبو حنيفة وأصحابه حكما فقهيا، وهو عدم اليوهان وعدم رفع الصوت بآمين إذا قال الإمام ولا الضالين. قالوا إن آمين دعاء، لأن معناها اللهم استجب. والله جل وعلا يقول: ادعوا ربكم تضرعا وخفية. قال الأمر بإخفاء الدعاء نص صريح في القرآن المتواتر المعصوم، فلا تعارضه الأحاديث التي وردت بجوهر التأمين، لأنه جاء بعض الأحاديث أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قرأ ولا الضالين رفعوا أصواتهم بآمين حتى ترتج الجدران. والقاعدة المقررة في أصول أبي حنيفة رحمه الله أنه لا يقدم الخاص على العام، لأن دلالة العام عنده على أفراده قطعية، فكل فرد داخل في العام كأنه نص عليه بنص خاص، ولا يقدم الخاص على العام بل ينظر في الخاص والعام. إذا عرف المتأخر منهما نسخ به الأول، وإن لم يعرف المتأخر منهما احتاط. ولأجل هذه القاعدة المقررة في أصول أبي حنيفة رحمه الله كان يقول بوجوب الزكاة في كل ما خرج من الأرض،
ولم يبلغ 5 أوسق ولا نصف وسق ولا ربع وسق، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما قال ليس فيما دون 5 أوسق صدقة قال أيضا فيما سقت السماء العشر. وكان أبو حنيفة لا يرى تقديم الخاص على العام، قال يتعارض هذا العام وقوله فيما سقت السماء العشر مع الخاص الذي هو قوله ليس فيما دون 5 أوسق صدقة، لأن العام عند أبي حنيفة قطعي الشمول لأفراده إلا ما أخرجه دليل، فكأن كل فرد من أفراد العام عنده دل عليه نص مستقل. فنظر أبو حنيفة في التاريخ فلم يعرف تاريخهما أيهما السابق، هل الأول الذي قال النبي فيما سقت السماء العشر أو قوله ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. فلما جهل التاريخ احتاط لوجوب الزكاة احتياطا لبراءة الذمة والخروج من عهدة التكليف بالزكاة. وكذلك في هذه الآية قال إن الأحاديث التي جاءت برفع الصوت في التأمين أخبار آحاد، ولو فرضنا أنها متأخرة لأن الظاهر أنها متأخرة، لأن هذه السورة سورة الأعراف من القرآن النازل بمكة إلا 8 آيات منها تأتي في قوله وسلهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر الآيات. أما غيرها من سورة الأعراف هي من القرآن النازل بمكة قبل الهجرة. وأحاديث التميم بالصلاة هي في المدينة متأخرة عنها، إلا أن القاعدة المقررة في أصول الإمام أبي حنيفة رحمه الله أنه لا تنسخ المتواترات بأخبار الآحاد، والأحاديث أخبار آحاد، والإسراف بالدعاء متواتر، لأن قوله هنا في سورة الأعراف ادعوا ربكم تضرعا وخفية نص متواتر ظاهر الدلالة يدل على إخفاء الدعاء، وآمين هي من الدعاء، والدليل لأن معناها اللهم استجب. وهنالك قول ضعيف شاذ يقول إن آمين من أسماء الله تعالى، وعلى هذا القول قال بعض أصحاب أبي حنيفة لو قدم أن آمين من أسمائه تعالى فالله يقول واذكر ربك في نفسك كذا يقولون. والعلماء الذين يقولون أن القضاء بالمتأخر يقولون إن هذا عام ورفع الأصوات بالتأمين خاص ولا يتعارض عام وخاص. وهذا مذهب الجمهور المقرر في أصول الشافعية والحنبلية والمالكية أن الخاص يقضي على العام فيقدم عليه، وكذلك المقيد على المطلق سواء تقدم أو تأخر عنه كما هو معروف بالأصول. وهذا معنى قوله ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين، إنه جل وعلا لا يحب المعتدين في الدعاء ولا في غيره. وقد جاء حديث في ابن ماجه وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يكون في أمتي قوم يعتدون في الدعاء، والاعتداء في الدعاء على أنواع كثيرة، منها الذي يصيح بالدعاء فيحم العجاب، ومنها الذي يسأل الله أن يعطيه مرتبة النبيين في الجنة أو فوق مرتبة النبيين، فهذا اعتداء في الدعاء. وعن بعض الصحابة أنه سمع ولده يقول اللهم إني أسألك الجنة وحورها ونعيمها وكذا وكذا، وأعوذ بك من النار وسلاسلها وأغلالها وكذا وكذا وكذا. قال هذا من الابتداء في الدعاء، يكفيك أن تقول اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. الله لا يحب المعتدين المجاوزين في الحدود سواء كان في الدعاء أو في غير الدعاء للمجاوزة ما ينبغي إلى ما لا ينبغي كما هو عام. وإن نزلت في الدعاء فالعبرة بعموم الألفاظ لا بخصوص الأسباب. ونحن وإن كنا نعلم أن الإخفاء بالدعاء أفضل من الإسرار به، وندعو غالبا في هذا المجلس دعاء ظاهرا قصدنا به أن يسمعنا إخواننا ويؤمنون لنا فنكون مجتمعين على الدعاء. والجعل في جحره بسبب ذنوب بني آدم، وقول الضحاك وغيره لا تفسدوا في الأرض، لا تغوروا الأنهار وتسجلوا المياه الجارية وتقطعوا الأشجار المثمرة، كل ذلك داخل في هذا. وربما كان قطع الشجر
مصلحة للمسلمين إذا كان فيه حصار للكفار ومضرة عليهم، كما يأتي فيما وقع في بني النضير في قوله ما قطعتم من لينة أي من نخلة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله. ومن الفساد في الأرض قطع الدنانير وإفساد السكة وكل معصية لله وضرر على المسلمين وشرك بالله، كل جميع هذا من الفساد في الأرض الذي نهى الله عنه، لأن طاعة الله كلها صلاح يستوجب المطيعون بها رحمة الله ونعيمه وعافيته. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. فطاعة الله وتقواه سبب لإدرار الأرزاق والعافية، كما قال تعالى عن نبيه نوح يا قوم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. قال عن نبيه هود أنه قال لقومه استغفروا ربكم إلى قوله يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. وهذا متكرر في القرآن. فالمعاصي والشرك كلها إفساد في الأرض، وطاعة الله واتباع أوامره كلها إصلاح في الأرض. ومعنى ولا تفسدوا في الأرض أي بالشرك والمعاصي وجميع أنواع الفساد بعد إصلاحها، بعد أن أصلحها الله بأن بعث فيها الرسل الكرام وعلموا أوامر الله ونواهيه وما به صلاح الدنيا والآخرة. فإن مبعث الرسل تستقيم به أمور الدنيا ويصلح به جميع الشؤون مما يصلح الدنيا والآخرة. فمن جاء لأمور الناس وهي صالحة قائمة على أوامر الله وشرعه الذي جاءت به رسله وغير في ذلك وأفسد وأشرك وعصى فقد أفسد في الأرض بعد إصلاحها. وهذا هو الأظهر في معنى الآية. قوله جل وعلا وادعوه خوفا وطمعا، قال بعضهم ادعوه معناه اعبدوه، وقال بعضهم هو الدعاء بمعنى المسألة والطلب لجلب الخير ودفع الضر، والدعاء من أعظم أنواع العبادة. وبين جل وعلا أن الداعي ينبغي له إذا دعا ربه أو عبد ربه يستشعر الخوف من الله والطمع فيه، فإن يكون طامعا في ثواب الله ورحمته واستجابة دعائه لما يعلم من فضل الله وكرمه ورحمته ورأفته لعباده. فعلى الداعي أن يكون خائفا طامعا. وبهذا يعلم أن ما يقوله بعض من غلا أن من عبد الله لأجل الخوف من الله أو لأجل الطمع فيه أن عبادته ناقصة لأنه متاجر بعبادته ليدفع عنه الخوف أو يستجلب له الطمع، وأن الأكمل أن يكون عبد الله لعظمة الله وإجلاله. هكذا يقول بعضهم. وخير الهدي هدي كتاب الله صلى الله عليه وسلم، وقد أمرنا في دعائه أن ندعوه خائفين من عذابه وعقابه ونكاله طامعين في فضله ورحمته ورأفته وجوده وما عنده من الخير، لأن مطامع العقلاء محصورة في أمرين هما جلب النفع ودفع الضر. فإذا كان من يعبد الله أو من يدعو الله مستشعرا الخوف من الله والطمع في ثوابه وما عنده من الخير
كان الخوف والطمع جناحين يطير بهما إلى الاستقامة وإلى ما ينبغي، وهذا ينبغي يعلم منه أنه ينبغي للمسلم أنه ينبغي أن يكون في جميع أحواله إذا دعا الله أو عبد الله أن يكون جامعا بين الخوف من الله والطمع فيما عند الله جل وعلا، فلا يترك الرجاء لئلا يكون من القانطين، وأن يقرأ إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون، ولا يترك الخوف فيأمن مكر الله لأنه لا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون، فيكون خائفا من الله قانعا راضيا في فضل الله. والعلماء يقولون ينبغي للإنسان وهو في أيام صحته أن يغلب الخوف دائما على الرجاء، وأن يكون خوفه أغلب من رجائه، فإذا حضره الموت غلب الرجاء في ذلك الوقت على الخوف. فلا ينبغي للمؤمن أن يموت إلا وهو يحسن ظنه بالله جل وعلا، لأن ربه رؤوف رحيم، كما جاء بذلك الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: فالمؤمن إذا احتضر وعلم أن الموت قد حضره وأن أيام حياته ذاهبة مجرة، فهو في ذلك الوقت ينبغي له أن يحسن ظنه بالله، وأن يعلم أنه قادم إلى عفو كريم رؤوف رحيم. والله عند ظن عبده به أن في أيام صحته فيغلب الخوف من الله لئلا يحمله حسن الظن على أمن مكر الله والتلاعب بأوامره ونواهيه. هكذا قال بعض أهل العلم. وقد دل الحديث على أن الإنسان لا ينبغي له أن يموت إلا وهو يحسن الظن بالله جل وعلا. هذا معنى قوله: وادعوه خوفا وطمعا. ثم قال: إن رحمة الله قريب من المحسنين. الرحمة صفة من صفات الله اشتق لنفسه منها اسمه الرحمن واسمه الرحيم، وهي صفة كريمة من صفات الله تظهر آثارها في من شاء أن يرحمه من خلقه. اشتق من هذه الصفة لنفسه اسمه الرحمن واسمه الرحيم، ونحن نثبت لله ما أثبته لنفسه على أكمل الوجوه وأنزهها وأقدسها وأليقها بالله وأبعدها عن مشابهة صفات المخلوقين. قوله قريب من المحسنين، المحسنون جمع تصحيح للمحسن، والمحسن اسم فاعل الإحسان، والإحسان مصدر أحسن العمل يحسنه إحسانا إذا جاء به حسنا. والإحسان هو الذي خلق الله الخلائق من أجل الاختبار فيه إحسان العمل، كما قال جل وعلا في أول سورة هود: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فبين أن الحكمة في الخلق ابتلاؤه الخلق أيهم أحسن عملا، ولم يقل أيهم أكثر عملا. قال في أول سورة الكهف: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها، ثم بين الحكمة فقال: لنبلوهم أيهم أحسن عملا. قال في أول سورة الملك: الذي خلق الموت والحياة، ثم بين الحكمة فقال: ليبلوهم أيهم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والإحسان الذي خلقنا من أجل الابتلاء فيه. قد أراد جبريل عليه السلام أن ينبه المسلمين إلى الطريق التي يصح بها الإحسان الذي خلقوا من أجله، فجاء للنبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل المشهور في صفة أعرابي
وسأله عن الإيمان والإسلام وقال له: يا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أخبرني عن الإحسان، أي هو الذي خلقتم من أجل الاختبار فيه. فبين له النبي صلى الله عليه وسلم أن إحسان العمل لا يكون إلا بالوعي الأكبر والزاجر الأعظم، وهو مراقبة الله وعلم العبد أنه كأنه ينظر إلى الله جل وعلا، وأنه إن كان لم يرى الله فالله جل وعلا يراه، كمن علم أنه بين يدي ملك السماوات والأرض الجبار العظيم الأعظم، وأن الله يراه أحسن عمله، لأن الإنسان ولله المثل الأعلى إذا كان أمام ملك جبار من ملوك الدنيا شديد البطش على من لم يمتثل أمره وأمره بعمل وهو حاضر ينظر إليه، لا بد أن يجد ويحسن ذلك العمل على أكمل الوجوه. فعلى المؤمن أن يستشعر أنه بين يدي خالق السماوات والأرض، وأن الله يراه، وأنه ليس بغائب عنه. فإذا لاحظ هذا ملاحظة صحيحة أحسن العمل. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم مجيبا لجبريل في قوله: أخبرني عن الإحسان، قال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. لأن من لاحظ هذه الموعظة وهذه المراقبة أحسن عمله. وفي هذه الآية الكريمة من سورة الأعراف سؤال عربي مشهور عند علماء التفسير، وهو أنه قال: إن رحمة الله، ثم قال قريب بصيغة التذكير ولم يقل قريبة. يقولون الرحمة كأن لفظها مؤنث، فلما لم يقل إن رحمة الله قريبة من المحسنين، بل قال قريب. وللعلماء عن هذا السؤال العربي أجوبة تزيد على 10، كما هي معروفة في علوم التفسير وبعض علوم العربية. نذكر منها بعضا فيه كفاية. منها أن الرحمة مصدر بمعنى الرحم، والمصدر مذكر المعنى، بمعنى إن رحمة الله أي إن رحمه بعبده قريب، فذكره نورا بمعنى الرحمة، لأن معنى المصدر بمعنى الرحم. قال بعض العلماء: رحمة الله هنا يعني أنه يرحم العبد بالثواب، فيكون المعنى إن ثواب الله الناشئ عن رحمته بعبده قريب من المحسنين. الوجه الثالث هو ما قرره بعض علماء العربية أن القرب نوعان: قرب في النسب وقرب في المسافة المكانية أو الزمانية. أما قرب النسب فالمؤنثة فيه يلزمها التاء بلا خلاف بين علماء العربية، فتقول هذه المرأة قريبتي تعني في النسب، ولا يجوز أن تقول قريبي بلا تاء، فالقرابة في النسب يلزم فيها تاء الفرق بين الذكر والأنثى، فلا يجوز قولا واحدا أن تقول هذه المرأة قريب مني في النسب، بل يلزم أن تقول قريبة مني في النسب بالتاء. أما إن كان القرب قرب مكان أو زمان فيجوز في المؤنثة التأنيث والتذكير، فتقول هذه المرأة قريب مني تعني في المسافة لا في النسب، ودارها قريب من داري، وإن شئت قلت قريبة من داري، والكل مسموع في كلام العرب، فتقول دار زيد قريب من دار عمرو، ودار زيد قريبة من دار عمرو، وهذه المرأة الفلانية قريب من فلان تعني بالمسافة، وقريبة منه تعني بالمسافة، والكل مسموع موجود في كلام العرب. فمن إدخال التاء على قرابة المسافة
قول عروة بن حزام: عشية لا عفراه مني قريبة ستدنو ولا عفراه هي مني ولا عفراه هي بعيد. عشية لا عفراه مني قريبة ستدنو ولا عفراه منك بعيد. فقال قريبة بالتاء وهو قرب مسافة، ومن تجريد القريبة من التاء بالمسافة. قول امرئ القيس: له الويل إن أمسى ولا أم هاشم قريب ولا البسباسة ابنة يشكرا. فقال أم هاشم قريب يعني في المسافة. ومن هذا المعنى قوله تعالى: وما يدريك لعل الساعة قريب، أي في الزمان، ولم يقل قريبا. وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. قال بعض أهل العلم: وجه تذكير الرحمة إضافتها إلى الله جل وعلا. وقال بعضهم: وجه تذكيرها لأنها نعت لموصوف محذوف. إن رحمة الله شيء قريب من المحسنين. قالوا: والذين يقولون إن رحمة الله هي رحمته لعبده في الآخرة يقولون إن الإنسان كل يوم يقرب من الآخرة ويبعد من الدنيا، لأن ما أمامك قريب وما وراءك بعيد، كما قال الحقيقة أو غيره: لعمرك ما السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد. وما لا بد أن يأتي قريب ولكن الذي يمضي بعيد. فكأن الإنسان كل يوم يقرب من الآخرة ويبعد من الدنيا، لأن ما يستقبله الإنسان يتقرب إليه دائما، وما يستدبره يتباعد منه دائما. والآخرة قريب جدا، كما قال: وما يدريك لعل الساعة قريب. هذا معنى قوله: إن رحمة الله قريب من المحسنين. والذين يقولون إن رحمة الله قريبة من عباده المحسنين لحصولها لهم في الدنيا والآخرة، لأنه في الدنيا يرحمهم بالتوفيق إلى الأعمال الصالحة وبالعمل بما يرضيه، كما قال جل وعلا: إن ربكم لرؤوف رحيم إنه كان بالمؤمنين رحيما. فبين أنه بالمؤمنين رحيم يرحمهم في الدنيا بما ييسر لهم من التوفيق إلى ما يرضيه، ويرحمهم في الآخرة بالإدخال في دار كرامته. هذا معنى قوله: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. وهو الذي يرسل الرياح، قرأه أكثر السبعة يرسل الرياح بالجمع، وقرأه بعض السبعة يرسل الريح بالإفراد. وعلى قراءة الإفراد فالمراد الجنس، فلا تنادي قراءة الإفراد قراءة الجمع. وقوله نشرا بين يدي رحمته فيه قراءات كثيرة، السبعيات منها 4: نشرا بين يدي رحمته، نشرا بين يدي رحمته، نشرا بين يدي رحمته، بشرا بين يدي رحمته. هذه القراءات 4 هي السبعيات من القراءات التي في هذه الكلمة. فقرأ بعضهم نشرا بضم النون والسين، وهي قراءة نافع وابن كثير وأبي عمرو. وقرأ بعضهم نشرا بضم النون وسكون السين، وقرأ بها من السبعة بن عامر وحده. وقرأ بعضهم نشرا بفتح النون وسكون السين، وهي قراءة حمزة والكسائي. وقرأ عاصم وحده: هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته
هذه القراءات السبعية على أن بعض السبعة قرأ الرياح وبعضهم قرأ الريح، ومعنى قراءة الريح جنس الرياح، فلا تنافي قراءة الإفراد قراءة الجمع. أما من قرأ نشورا فنشورا جمع نكرة أو جمع نشور، وفيها معنيان: أحدهما أنها تنتشر أمام المطر منها هنا وها هنا، أو أنها تلقح المطر الذي به إحياء الأرض الميتة فكأنها تنشره. والإنشار والنشور: النشور الحياة بعد الموت، وأنشره أحياه بعد الموت. وأكثرهم على أن النشر جمع نشور أو جمع ناشرة، كما قال بعضهم كشاهد وشهد. ونشور هي التي تنتشر أمام المطر فتأتي منتشرة منها هنا ومنها هنا. وعلى هذا القول فهو من الانتشار، لأن الريح كأنها كانت راكدة كالشيء المطوي، فإذا كانت أمام المطر نشرت كما ينشر الثوب، فجاءت منتشرة أمام المطر منها هنا ومنها هنا. وقراءة ابن عامر نشرا بين يدي رحمته كقراءة نافع وابن كثير وأبي عمرو، إلا أن ابن عامر خفف الشين فسكن ضمتها، كما تقول رسل ورسل وكتب وكتب ونشر ونشر. فمعنى قراءة ابن عامر كقراءة التي قبلها هو أن الله يرسل الرياح في حال كونها منتشرة منها هنا وها هنا أمام السحاب، وهذا من غرائب صنعه وعجائبه جل وعلا. وعلى قراءة حمزة والكسائي نشرا ففيه من الإعراب وجاء: أحدهما أنه ما ناب عن المطلق من يرسل الرياح، لأن معنى يرسلها في قوة ينشر الرياح بين يدي المطر نشرا، فتكون مفعولا مطلقا بالمعنى من يرسل، أو أنها مصدر منكر حال أن يرسل الريح في حال كونها منتشرة أمام المطر، أو نكرة كما ذكرنا. وعلى قراءة حرف يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، فالبشر هنا جمع البشير، لأن الرياح تبشر بإتيان المطر بعدها فيبشر المطر، كما يدل عليه قوله: ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات، فإدراء الريح وانتشارها منها هنا وها هنا أمام المطر مبشرة به من غرائب صنعه وعجائبه ومن عوائم نعمه على خلقه. وهو معطوف على قوله: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. هذا الذي خلق السماوات والأرض وأغشى الليل النهار، كذلك هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. ومعنى بين يدي رحمته المراد بالرحمة هنا المطر، لأن المطر رحمة الله يرحم بها عباده في الدنيا، فيكونون في جذب وفي فقر ومواشيهم على وشك الهلاك، فيغيثهم الله بالمطر فتنبت زروعهم وثمارهم وتنعم مواشيهم، فتكثر عندهم اللحوم والأسمان والأزباد، وتتوفر عندهم الأشعار والأصواف والأوبار، ينسجون منها اللباس وغيره من الفروش والخيام، وما جرى مجرى ذلك، فهذا من غرائب آياته وعوائم نعمه. ومعنى بين يدي المطر يعني أمام المطر قدامه، منتشرة قدامه مبشرة به، وهذا من غرائب صنعه وكبائر نعمه. والريح اختلف الفلاسفة في حدها وربما عجزوا عنه، بعضهم يقول الريح هواء يتحرك، والريح هي هذا الشيء الذي تشاهدونه وتحسونه، أما تعرفه فقد عثر على من أراده، وعرفه بعضهم بأنه هواء يتحرك، وقد سلطها الله على قوم عاد فأهلكتهم مناخيهم. وهذا معنى قوله:
يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته يعني أمام المطر، فقد سمى المطر رحمة لأن الله يرحم به عباده، فتحسب بلادهم وتنمو زروعهم ومواشيهم وثمارهم، ويكون هو أصل النعم الدنيوية على الخلق، ولذا سماه رحمة هنا. وفي قوله في الروم انظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، وفي القراءة الأخرى إلى آثار رحمة الله بين يدي رحمته، حتى إذا أقلت سحابا ثقالا من فوائد الريح، كما أن الله ينشرها مبشرة بالمطر منتشرة أمامه، كذلك يحمل عليها المطر، لأن السحاب هو غير المطر بإجماع أهل اللسان، فالسحاب الوعاء الذي فيه المطر، والمطر هو نفس الماء وهو نفس الودق. وهذه الآية من سورة الأعراف تبين أن الماء أنه في وعاء، وأن ذلك الوعاء ثقيل جدا ثقلا عظيما، وأن الله يحمله مع ثقله على متن الريح، ثم إن الريح تذهب به إلى حيث شاء الله جل وعلا، فيسيل ذلك المطر من الثقوب والخلال التي في ذلك السحاب الذي هو الوعاء. وقد بين الله كيفية هذا في سورة النور في قوله ألم تر أن الله يزجي سحابا أي يترك سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما أي متراكما بعضه فوق بعض، فترى الودق وهو نفس المطر الذي هو الماء يخرج من خلاله أي من ثقوب السحاب، خلال السيل ثقوبه وفروجه، فهو يتقاطر من الثقوب والفروج التي جعلها الله في الوعاء الذي يحمل فيه المطر. وبين أن ذلك الوعاء ثقيل جدا في قوله حتى إذا أقلت أي حملت، والعرب تقول أقلته ناقته أي حملته، والمراد أقلت الريح أي حملت الريح. سحابة جمع سحابة وهي الوعاء الذي فيه الماء، وهي المزنة. ثقالا جمع ثقيلة أي سحابة ثقيلة، وسحاب بالجمع ثقال، والله صرح بأنها ثقال أي شديدة الثقل، لما هي مقرة به مملوءة به من الماء. وهذا نص صريح من رب العالمين الذي هو أصدق من يقول أن الله يجعل ماء المطر في وعاء، وأنه يحمل تلك الأوعية الثقيلة جدا على متن الريح، ثم إنه إذا أراد نزول المطر إلى محل أخرج الماء من الثقوب والفروج والخلل الذي في ذلك الوعاء الذي فيه الماء، كما قال فترى الودق يخرج من خلاله. وهذا الماء ينزله الله جل وعلا من حيث شاء، فهو قادر على أن ينزله من نهر تحت العرش، وعلى أن يجعله من بخار البحر ثم يرفعه فيجعله ماء صافيا ويجعله في المزن، وهو قادر على كل ذلك. وأكثر السلف على أن الماء ينزل في السحاب من نهر تحت العرش، وبعض العلماء يقول لا مانع من أن يرتفع من بخار البحر ماء صاف عذب تتحلل منه الأجرام الملحة، ثم يجعله الله في وعاء المزن، ثم يحمله على الريح، ثم يلقيه حيث شاء، كما قال مسلم الجاهلية زيد بن عاص بن نفيل وأسلمت وجهي لمن أسلمت له الأرض تحمل صخرا ثقالا دحاها فلما استوت شدها جميعا وأرسى عليها الجبال، وأسلمت وجهي لمن أسلمت له المزن تحمل عذبا زلالا سيقت إلى بلدة أطاعت فصبت عليها سجالا. وبهذا تعلمون أن المطر إنما ينزل بأمر الله وقدرته وإرادته، يعلم قدره ويجعله في أوعية السحاب ويحمله على متن الريح، ثم يخرجه من الثقوب والخلال التي في الوعاء الذي هو فيه وهو السحاب، كما قال وهو أصدق من يقول
فترى الودق يخرج من خلاله. والعرب كانوا يزعمون أن بعض المزن يمتلئ من البحر، وهو معروف في أشعارهم. ومنه قول أبي الهذلي: سقاهم مع عمر كل آخر ليلة، حنات غر معهن زجيج، شربنا بماء البحر ثم توسعت، مثال جد خضر لهن نهيج، يعني وجد البحر. ومنه قول طرافة للعرش: لا تلمني إنها من نسوة، ورقد الصيف مقاليس منذر، كبنات البحر ينادن كما إذا أنبت الصيف عكارج الخضر. والشاهد أن المطر لا تنزل قطرة منه إلا بمشيئة خالق السماوات والأرض وبتدبيره. وقد بين لنا كيف ينزله، أن الله يسوق سحابا، وهو المزن الذي هو وعاء الماء، ثم يجمع بعضه إلى بعض حتى يجعله متراكما بعضه فوق بعض، ثم يخرج الماء من تلك الثقوب والفروج التي هي خلال ذلك السحاب. وهذا صريح قوله تعالى: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما، فترى الودق يخرج من خلاله فترى الودق يخرج من خلاله، أي ترى ماء المطر يخرج من الخلال، جمع خلل، وهي الثقوب والفروج التي في ذلك السحاب الذي هو وعاء الماء. فهذا بفعل ملك مقتدر ينزل المطر حيث شاء، ويحمل السحاب المقارة الثقيلة بالماء على متن الريح، ثم يأمرها بأن تصبها في المكان الذي شاء بتقريب من عالم قدير، عالم بقدر المطر الذي ينزله وبقدر الرشاش الذي ينزله. وقد بين تعالى أن كثيرا من الخلق سيكفرون بهذا، كالذين يزعمون أن المطر لم ينزله خالق، وإنما هو أمر طبيعي كما يزعمه الكفرة لفرنج وأتباع لفرنج. لا يعترفون بأن المطر ينزله حكيم خبير، بل يذهبون إلى فكرة كافرة ملحدة يقررها كثير ممن لا يفهم، ثم يقيسها. ويذر في عيون الناس أن يقول بمشيئة الله مجاملة، وهو يعتقد الطبيعية كما يعتقدها الكفرة لفرنج الذين قرروا هذا، فهم والعياذ بالله كالأنعام بل هم أضل، لا يعترفون بخالق حكيم مدبر ينزل المطر، فيزعمون أن نزول المطر أمر طبيعي، وأن حرارة الشمس إذا تتابعت على البحر حتى بلغت 100 درجة تبخر ماء البحر، وكذلك احتكاك الماء بالريح يبخره فيتصاعد بخار الماء وتتحلل منه الأجرام الملحية، ثم يتكاثف البخار بعضه فوق بعض، ثم إذا كان يجتمع ولاقى هواء بصفة كذا جاءته ريح وفرقته، وصار هو الرشاش بطبيعته وطبيعة المطر من غير فاعل مختار. وهذا كفر بالله وإلحاد كافر ونفي للخالق الذي لا يكون شيء إلا بأمره وقضائه. والله قد بين أن كثيرا من الناس سيؤولون إلى هذا الكفر والإلحاد، لأنه لما ذكر المطر في سورة الفرقان قال: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. أنزلنا نسب الإنزال لنفسه بصيغة التعظيم، قال: أنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا، ولقد صرفناه بينهم، يعني لقد صرفنا الماء بين بني آدم فأكثرنا المطر في عام على بعض الجهات فأخسبت لنختبر أهلها هل يشكروننا على ذلك الإنعام، وصرفنا الماء في بعض السنين عن بعض البقاع حتى تمحل وتجدد لنختبر أهلها هل يصبرون وهل ينيبون إلينا ويتضرعون لنكشف عنهم الضراء. فهو تحريف حكيم خبير يصرف الماء بحكمته وإرادته وينزله بمشيئته على هذا الوجه الأعظم الكريم الذي ينزل رشاشا. والله لما قال: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا، لأجل أن يتذكر من جاءهم الماء فأخسبوا
فيشكروا نعمة الله ويتذكر من صرف عنهم الماء فأجدبوا لينيبوا إلى الله ويتوبوا إلى الله. ثم قال فأبى أكثر الناس إلا كفورا بالله جل وعلا. ومن أعظم الكفور الذي أبوا إلا إياه قولهم إن الماء ينزله بخار كذا وكذا وطبيعة كذا وكذا. فقد صدق الله جل وعلا ولا تفي بلية ولا إلحاد يتجدد في الزمان إلا وهو مشار إليه في القرآن. ونرجو الله جل وعلا ألا يجعلنا مع الكافرين. اللهم لا تجعلنا من الكافرين. اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين. اللهم اجعلنا ممن تدخلهم الجنة. اللهم اهدنا إلى طريق الجنة ولا تهدنا إلى طريق النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نعوذ بالله من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم أدخلنا جنتك وأعذنا من النار. نعوذ بالله من النار ومما قرب إليها من قول وعمل ونسأله الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا عزلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا عليها ويسرتها لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فارق الإصباح وداعي الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ويقضي عنا الدين وأغننا من الفقر وأمتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا في سبيلك. اللهم إنك لا تقضي لعبدك المؤمن قضاء إلا كان خيرا له. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. اللهم اقضي لنا الخير في السراء والشكر على السراء. اللهم اقضي لنا الخير في السراء والشكر على السراء وعافنا من البلايا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى